ابونو خويا، انت تروح لهاد البلاصة قبل ما يتيري بينالتي. كلشي مخدوم خوتي، كلشي مخدوم. الله وحل ملكنا الى ال finale ولا عزاء للحاقدين. اش بان لك انت؟ خوتي، من بعد ما غلبنا الكاميرون كلنا فرحنا ملي طلعنا المرتبة الثامنة في الترتيب ديال الفيفا، وفرحنا اكثر ملي مشاو دوك الناس. 1 2 3 bye bye l'Algérie، 1 2 3 bye bye l'Algérie، 1 2 3 bye bye l'Algérie. وولينا سيف العاقه المغرب باقا. فاش تتجي عندك ديك العائلة عندهم ولادهم يبولوا في الفراش وتتقول امتى يمشيو. نيجيريا اللي كانوا صيفطوهم ورا الماتش وبيحماقوا على الكيكه ومادلين ديالنا. I love the one you do. No. There inside. Yo! You're hungry, huh? الخلعة من نيجيريا خوتي بدات من هاد الدغمه هادي. المهم، المغامرات ديال السعودي مازال مستمرة في المغرب مع رشيد. بسم الله، هما طابو. ما شاء الله. هما طابو السي خالد. فين هي هنا الكبده؟ فين الريه؟ يمكن هذا كبده، يمكن هي هذه. بسم الله. بسم الله. هذه تاكل الريه ولا كبده؟ كبده. بسم الله. بسم الله. هذه كبده. بسم الله. بسم الله، زر. بسم الله الرحمن الرحيم. مزيان، شد، كول، عم بحالك. رشيد ما كيدسرش عليه الضياف، ما كاين لا هاك انت سبق انت الاول، لا هاك القطيب بالصحة، لا لا. عم بحالك. تا السعودي مشى عنده ما بقاش بيتقنزع. رشيد صافي بدا تيدير العباد باش يتخلع ويمشي في حاله. وصل وصل قط القط. سلامات سلامات. سلامات ديالك. تعرف تتكلم معاهم يعني؟ ايش قلت له؟ احنا هنا. شحال رقمك؟ 46. 46. انت كم؟ 39، 40. مقاس ولادي يعني. لا، تنجيب لك واحد صباط جدي. هات جدة. جدي. جدك الله يرحمه. الله يرحمه. الله يرحمه ويغفر له. يجي مقاسي؟ يقدر يقدر. هات. تا هو عنده ما شاء الله، الله يرحمه، عنده رجل كبير ان شاء ما شاء الله. ثلج. ما نمشيوش في ثلج بزاف. والله اخوتي ما كاين اللي خلقها في هاد الوقيته قد هاد الجوج هادو. السلامة. حزام الامان. اه، حزام الامان. يلا. لا تخربوش حزام السلامة. حزام السلامه. مع السلامة. وغير هنا درت غير شوية بحال هكا ولا نلقى شي دراري متضامنين. كلنا مشجع الكونغو. ما تتعرفهم واش متضامنين مع مشجع الكونغو ولا مع هتلر. كون شافكم في اللاعبين كون هو الضامن معكم. ما حدنا كنهضروا على التضامن، كانت خرجت واحد الهضرة بالله راه بين سبورت وقفوا المعلق المغربي جواد باده. لكم عندي واحد الخبار ما مزياناش. ديال وهاد الخبار التضامن. هذه منعات بقرار رسمي مع انذار جواد باده انه يعلق على الماتش الجاي ديال المنتخب الوطني المغربي. هذه راه هزيمة في عقر دارنا، خاصنا نكونوا مع داك السيد وكنا خصنا ندخلوا بهاشتاغ بغينا جواد باده. ومن بعد واحد الحملة كبيرة كان خرج لاعب مغربي السابق شيبو. انا تنأكد بان جواد باده هو المعلق الرسمي لمباريات المنتخب الوطني، ما كاين لا توقيف ولا والو، هو المعلق الرسمي ان شاء الله وغيكون موجود في كل مباريات المنتخب ان شاء الله حتى النهائي ان شاء الله. فعلا كان خرج جواد باده بفيديو قبل من الماتش. كابتن جواد، يعطيك العافية. الله يعافيك، بارك الله فيك. توفيق اليوم للمنتخب المغربي. ان شاء الله، ان شاء الله مربوحه اليوم، انا متفائل، اسود الاطلس. يوسف اخوتي، جا النهار ديال الماتش، وقبل من الماتش ديال المغرب كان ملعوب الماتش ديال مصر والسنغال في ال terrain ديال طنجه. لو خسرتوا وتقصيتم كاس افريقيا، ما راح تشتكوا، صح؟ لا، احنا مش زي جماهير الجزائريين طبعا، مش نفس الجزائريين اللي عملوه. احنا الشعب المغربي اخواتنا، ديما مغرب. المهم كلشي كيعرف بالله راه السنغال هي العقدة ديال مصر، هلكوهم في صحتهم في هاد السنين الاخرى وزادوا هلكوهم حتى في هاد الماتش هذا اللي مصر ما دارت فيه والو. الماتش كامل وهي راجعه اللور، تماركا عليهم الاسطورة ديال السنغال ساديو ماني وربحوا الماتش. ومن بعد ما سالا الماتش، صراحة كاع المصريين اعترفوا بالله اللعابه ديالهم ما داروا والو وسط الماتش. الحمد لله، مبروك للسنغال و hard luck لينا. قبل الماتش كنت مقتنع ان احنا لو خسرنا ان الواحد هينهار نفسيا والله العظيم، بس بعد الماتش ده لا، ما نستاهلش الفوز. انت عايز تكسب من غير ما تلعب؟ ادائنا زي الزفت في الملعب، ويعني نصف النهائي حلو قوي علينا كده، الحمد لله. خلاص نعوض في بطوله تانية باذن الله. ما نستاهلش نكسب، ادائنا زي الزفت، عايزين نسرق الماتش، عايزين نكسب من غير ما نلعب. تكسب ازاي وانت بتلعب ب10 دفاع؟ تكسب ازاي واحنا عمالين ندعي لكم بقالنا يومين ولابسين تيشيرت نص كم في عز البرد وعمالين نقول يا رب مصر تكسب وربنا مع مصر وان شاء الله كلنا هنفرح النهارده؟ تكسب ازاي انت؟ الواحد والله بغض النظر، يعني الواحد كان هيحصل له حاجة والله، لو يعني والله العظيم الواحد كان، يا جدعان انا اتجننت، يا جدعان، يا جدعان انا اتجننت، يا جدعان. انا مش مكتوب لي اتفرج على فرقه ولا اشجع فرقه بتلعب كوره. انا مش مكتوب لي اتفرج على فرقه ولا اي لعيبة بتلعب، مش مكتوب لي اتفرج على فرقه اي حاجة بتلعب كوره. مفيش كوره. تالت مره، تالت مرة السنغال جابت هاتريك عليا، تالت مره، ثلاثة ورا بعض متتاليه، ثلاثه. انا بقيت كابوس السنغال. انا والله السنغال بقت تخوفني اكتر من برشلونه. المهم في الحماق والتسطيه والهضره الخاويه كتجي من الجمهور. هاد المرة العكس، الجمهور تيقول الهضرة اللي معقولة واللي كاينه، واللعابه والمدرب ديالهم بداو تيرقعوا. ماتش ما داروا فيه حتى وزه، وجاي واحد اللعاب ديالهم وتيدير هاد الحركة هادي على اساس زعما راه الماتش مبيوع ولا مشري ولا الله اعلم، ما بقيت كاع فهمتهم انايا. المدرب ديالهم اللي من نهار ما بقاوش المغاربة كيمشيو للماتشات ديالهم وهو مسكين حاقد وما عاجبو حال، تقول كيتسالها لينا نمشيو نشجعوهم، وكيتصحاب واش المغاربة اللي مشاو يشجعوا السنغال هما اللي خرجوه مسكين. كان في ناس مش عايزانا نوصل final، فانا قلت لعيبتي، انت عارف معنى كده ان ايه؟ صاحبنا كتحس به خرج ديك الجزائر اللي كانت وسط منه، احشم يقول لك ولا سا حتى واحد تونسي عطاه علاش كيقلب. لوم الغير، احنا مشكلتنا كعرب عمرنا ما نلوم رواحنا، عمرنا ما انا اخطات. يتقبل ان السنغال كانت افضل. صحيح. وهي صافي، مورا الماتش ديال مصر السنغال خارجين فرحانين. وشوف وشوف بابا هادو، واش حنا في السنغال ولا في مراكش؟ اش الترنده؟ صافي سير سير انت، سير انت، انت خلط عليهم، سير. oui oui سيري، لا خفرنا بالرب وكنا مسالمين. سير سير انت، انت دير شي حاجه، سير. اجي انت، اش تسير تما؟ علاش اش تقول انت؟ وحق الله اخوتي، هادو هما خوتنا، ما شفنا منهم غير الخير في هاد البطولة هادي، قلبهم بيض، ما فيهم حسد، ما فيهم مرض. عاش الملك، الحمد لله يا رب. شكرا بزاف المغرب، شكرا المغاربة بزاف، الله يرحم لكم والدين. ان شاء الله يا ربي سنغال والمغرب في ال finale ان شاء الله. عاش الملك، ديما سنغال وديما مغرب. ايوا صافي، قرب الماتش ديالنا حنايا، خويا نور الدين مشى يدبر على شي ticket باش يدخل ال terrain. صافي، لقيت واحد السيد غادي يبيع ليا ticket، انا كنتسنى فيه. اول مرة غادي نمشي لل terrain في حياتي، اول تجربه. اللي غايقولوا لي لا، خصنا اللي كيعرف يغوت، انا كنعرف نبرح، انا نتلاح من الفوق. المهم اول مرة غتعيشوا معايا التجربه. شوفوا، الحمد لله الشتا كتصب، واليوم سنة امازيغيه، كاع الامور كتبشر بالخير ان شاء الله مربوحه. خفت من حاجة وحده، نمشي حالة ما خسرنا يقول لك نور الدين من الحوز. تخيل معايا، والله تيهرب ليا بالله. الناس ما يدير لهم المنتخب مع نيجيريا 2-0 ماضي. انا والله ما عرفت واش من حوس ولا عندي الزهر. عيط لي خونا قال لي نور الدين شوف، انا خويا كنصب على الناس، ما تبقاش فيا بلا ما نخليك تسقط. الله اخويا الله راك مرضي الوالدين. اما راه كنت شويتي في فلوس نيجيريين حتى ما قال لك الماتش ساهل وقاعدين كيشطحوا علينا ويعاودوا، ما عرفوناش حنا راه المغاربة، وبدينا حتى حنا الخطة ديالنا ديال التقواس. نساو لي هاد اللاعب اللي داير الرويده في وجهه، هذا باين والخطه ديالو مورقه، هذا هو الوحش ديال نيجيريا. قبل ما تنعس ب5 دقائق شد تليفونك وشد تصويرته وبقى تشوف ليه في الركابي ديالو وبقى تقول واو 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 على الركابي عندو، واو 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 على الركابي عندو، عاود 500 الف مره. غدا في الصباح تشدو la diarrhée، ما غيلعبش في المعطش. ولكن ما كاينش اللي يدبر علينا قد خويا صابر، مشى تيدوي معاهم direct. الماتش الجاي الا كانوا شي مشاكل ما كرهناش، OK، الا كانوا شي مشاكل عائلية شي problème ما كرهناهمش. الله يرحم باك، تخاصموا تخاصموا تخاصموا. من بعد ما مشى دوا مع اللعابه ديالهم، مشى جاب لينا خوتي الدقة القضيه، مشى جاب لينا الرباح. اوسيمين، لقمان، عندهم الدفاع واعر، عندهم الهجوم واعر. خويا دير شي حركه، دير لي شي علامه، دير شي حاجه، دير لي. هاتوا المغرب. واو واو واو. اخيرا قالها. صاحبنا حتى هو قالها الصوت وعاودها كتبها في التعليق. سير الله يعطيك الرضا، المغرب كله راضي عليك. اما صحابنا اللي على بالكم قال لك اسيدي الا غلبات المغرب هذا الماتش بيبداو يبوسوا لينا الرجلين. Là, si le Maroc passe le Nigeria, je lèche tous les pieds des Marocains. Wallah, je vous lèche les pieds. Je viens dans l'émission avec le maillot du Maroc. اسمح لنا خويا، بينا رجلينا يبقاو نقينا. ترى عرفتي شحال شاد فيهم الحال ولا؟ راه باقي نص ساعة وحنا نستشفوا فيكم. نص ساعة نيجيريا مع المروك، حنا غادي دروك الجزائريين نستشفوا فيكم، وان شاء الله نيجيريا تكاليفي وانتم ما تكاليفوش. ضحكه جماعية خوتي. لا لا، صبر صبر، خاصني نجيب العراندس. الماتش اخوتي مازال حتى ما بداو، هما بداو الكولاسه. خوتي باش ما تقولوش هو يزيد عليها، شوف شوف يبانوا راهم تحت التهديد ليه. والله خوتي ماشي normal، match مبيوع مبيوع. شوف شوف اوسيمان واقف يضحك. علاش هو مشنف؟ علاش هو مشنف؟ وقريب طاح لي التليفون. علاش راك مشنف اوسيمان؟ اهضر لي خويا، قول لي. والله حتى مرض. اما واحد الاردني مسكين مازال شاده فيه الشمته ديال كاس العرب. في حالة انتصار المنتخب المغربي على المنتخب النيجيري بدي ألبس فستان واطلع وارقص. اخوان تكلفوا لبسوه اللبسه تاع الرقاصه، ولكن راكم عارفين اني كنحشم منكم، بركة عليه هاد الكسيوه هاد الساعه. ايوا صافي اخوتي، جا الماتش وجات اللحظة ديال الحقيقه. الامير مولاي الحسن الله يحفظه وينصرو حتى هو كان حاضر في الماتش. سيداتي وسادتي، ترحيب كبير بالمنتخب. الدراري في ال terrain بداو تيفرقوا الصفارات. الله يستر على الضجيج اللي راح يصير بالملعب والصخب. ما نكذبش عليكم اخوتي، اصعب ماتش كان في هذه البطولة هو هذا. نيجيريا كانوا واقفين على الصح، اللعابه ديالنا تا هما الله يعطيهم الصحة ما خلاوش اللعابه ديال نيجيريا فين يتحركوا، ما بانوش، خاصة اللعابه ديال الهجوم ديالهم. شوف بسم الله عليك. اكثر stress عشتو في شي ماتش في هذه البطولة كان هو هذا ديال نيجيريا. راه ما يمكنش شحال ديال الضغط، من القجع كان غادي يتسطى. الوالدين مساكن حتى هما اللي كانوا كيتفرجوا من الديور ما خطاوهمش الاعصاب والفقسه. ماما صافي بركة. انا عرضان جدو الدراري، ماما طلع على la tension قسما بالله. غنرقد حداه. صافي ماما، تهدني تهدني. وسمعت شحال من بنت سخفات في دارهم في هذا الماتش هذا. انت فوقاش يسالي هذا الكاس هذا واللي شكون اللي بغى يديه؟ انا مالي، حنا مالنا؟ كنت غادي نعيط l'urgence صافي. واحد الوقيته حسيت براسي النفس ما بقيتش نتنفس مزيان. انا ما كنفهمش في هذا الشيء، فوقاش غيسالي هذا الشيء؟ واش هذا الشيء ما غاديش يسالي؟ واش كل نهار؟ وحق. الله الا قلبي كان غادي يسكت. وسبحان الله باش تعرف الله معانا وديما نصرنا. في هذا الماتش جات لقطة ديال بيلانتي تماما بحال هذيك اللي جات الجزائر في الماتش ديالهم الاخر، عرفتي هي فوتوكوبي. غير الفرق حنا كنعرفوا القوانين ديال الكره وكنسكتوا، وهما الكولسه. سالت 90 دقيقة، سالاو الأشواط الإضافية، وحنا هي اللي قاعدين كنتفرجوا والله إلا التجهد سالا لينا. ركلات المعاناة يوسف أنصيري، إذا يوسف يتقدم، يوسف. الجماهير تما حتى هما ولاو تيديروا الضغط على الحارس ديال نيجيريا بحكم صافي بيديروا ديك الساعة بيلانتيات. صدق هز الصفاره وكيصفر معانا. ولكن احسن لقطة وقعت في هذا الماتش هي ملي هذا الحارس حط ديك الفوطه ديالو اللي فيها الخطة وما يهزوها ليه. غالبا مشى خدا الفوطه اللي مكتوبين فيها البيلانتيات، وكل لاعب ديال المنتخب ديالنا فين كيتيري البيلانتي ديالو، ولكن ديالنا ما عندك ما تسالهم، حيدوها ليه. والله لا الله يعطيهم الصحة هادو اللي هزوا الفوطه، تيرانا هذا ونديروا فيه اللي بغينا، الا بغى فوطو يبقى معنقه. والتحيه قلت لك ديما خاصني ندير التحية كبيرة والكبيرة بزاف للجمهور اللي كاين في ال terrain، راه واحد كمية صفار راه لا يمكن. عرفت اخوتي بعدا غير هاد بيلانتيات القصة ديالهم بوحدها، هما بوحدهم خاصهم حلقة، كمية ديال ال stress والخلعه. المهم الحمد لله اخوتي العيناوي ماركا البيلانتي الاول، خوتنا في الله تا هما شادين التقواس وصارين معانا. عرفتي ايكاما ملي زقل هذاك البيت القواس قلات، كتسمعي حس تاع التلفازه اللي خدام، قلبي انا ديك الساعة صافي عاتيك حسيت به سكت وعاود رجع، ولكن الحمد لله بونو عتقنا. خوتي راه ما نقدروش نوفيو حق هاد بونو، راه ديما مسكين هزنا، وما نهضروش على داك البيلانتي الاخر اللي حبس، راه تصدي عالمي ما كاينش حتى في الاحلام. والنيجيريين وما فهموا ساكن والو في هاد البيلانتي، وحنا براسنا خويا وما فهمنا والو، ولكن صبر مشى عندك اللي فيهم الفهمات بزاف. شوف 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 شوف، غير الحمار وغير اللي ما يعرفش البالون يعرفش البالون، كي شاف الماتش تاع اليوم ما يعرفش البالون كاع. ابونو خويا انت تروح لهاد البلاصة قبل ما يتيلي بينالتي، كلشي مخدوم خوتي، كلشي مخدوم. عندك شوف بينالتي، شوف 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 بونو راح منا قبل ما يتيري، c'est-à-dire كلشي مخدوع، كلشي مبني من نهار الاول. ماتش حياتكم عذاب يا خويا، وحق الله الا حياتكم عذاب. ما علينا خوتي، خلينا حنا في ديك اللحظة ديك الساعات الخلعة والقفقافه، كنطلبوا الله شي واحد ما يزقلهاش باللعابه ديالنا. وصافي اخوتي جات اللحظة الحاسمة، البيلانتي الاخر اللي الا ماركينا غادي ندوزو. نصيري. التبوريشه اخوتي، وحق الله الا التبوريشه. ديالك هادي يا يوسف، سالينا خويا يوسف، ال finale اخويا يوسف، ال finale، ال finale اخويا يوسف، ال finale اخويا يوسف. مبروك علينا خوتي التاهل النهائي، الحلم، تاهل عن جداره واستحقاق. برافو للرجال اللي جابوها، برافو للسبوعه اللي ما خيبوناش. الله وحل ملكنا الى ال finale ولا عزاء للحاقدين. فرق كبير يا عمري ما بين 0 محاولة ل10 وبين الماتش ديالنا 13 رشوته. اصمت بطوله في التاريخ. الو لقجع، الو نيجيريا، اسمع نكملوها ب les pénaltys ونربحوكم في les pénaltys. خاوتي ما لاحظتوش بلي نيجيريا كي دخلت mi-temps الاول دخلت مشنفه؟ خاوتي قلت لكم بلي كانت باينة. بكيو بكيو اخوتي، راكم سهرتوا على الخاوي، بكيو. وحنا الله يخلينا ديما فرحانين والله يخلينا ديما الفوق الفوق. اما كرفصونا mon ami، mon ami كرفصونا، hard luck mon ami، ما شاء الله كرفصونا ولكن ما ربحناكم. Merci merci. العذاب مع نيجيريا mon ami، تبارك الله عليكم. Au plaisir، au plaisir، au plaisir. ها هو الاخر، ها هو بوت اوسيمين. Oh mon ami، تبارك الله عليك. Merci merci، bienvenue chez nous. صراحة ما نقدروش ندوزو واحد الحاجة وهي الروح الرياضية ديال اللعابه ديال نيجيريا. من مورا ما سالا الماتش ما كاينين لا حركات ديال البراش لا حتى شي حاجة، لعابه بعقلهم قبلوا الخسارة بكل روح رياضية، برافو عليهم. المدرب ديالهم واخا خسروا شكر المغرب على التنظيم الواعر ديالو لكاس افريقيا. D'encadrement, en termes de structure et en termes de qualité de jeu. C'était une belle Coupe d'Afrique. الجمهور تا هو ديالهم زوين. Morocco did a very, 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 very good hard work to reach there. So, congratulations to them. ديما مغرب! قلت لكم الناس اللي قلبها ابيض. رسميا المغرب الى نهائي افريقيا، المغرب الى نهائي الكاف. سير والله راك طلعتوا لي في راسي النفاق، يبداو تيهتفوا ويغوت بالمغرب فاش تيربح، نهار تنطيحوا معاهم تيوليو وحدين اخرين. حيد عليا جوج نطربط لي على داك اللي قال لك يبوس لينا رجلينا. الله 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 الله. Ils sont en finale. T'avais dit un partir le moment. Ils sont en finale. القهرة القهرة C'est terminé. القهرة، العار لا ما تلبسوش ما بيناش حتى التوني توسخ تا هو العار. Achraf Hakimi, Redragui, on sait pas c'est qui. قلع قلع قلع، ما جاش معاك اصاحبي، قلع قلع داك التوني الله يرضي عليك. الحارس بونو خدا الجائزة ديال افضل لاعب في هذا الماتش، يستاهلها ويستاهلوها كاع اللعابة الصراحة. Ladies and gentlemen, the man of the match is the player of Morocco, number 1, Yassine. رجل المباراة اليوم هذا المساء بعد التأهل النهائي هو حارس المنتخب الوطني المغربي ياسين. مبروك على ياسين بونو الجائزة، كي قلت لكم يستاهلها هو ويستاهلوها كاع اللعابة. سي ابراهيم مشى حتى هو دار الطيحة ديال سي ابراهيم الأصلية. ما تقولوا لياش ما مقصوداش اخوتي، هادي ما يمكنش. On the behalf of 40 million Moroccan people, I would like to congratulate you for making history again. You have brought back the smile after 22 years of patience. What is going to be the secret to win this trophy after 1976? Thank you. خويا طلال l'anglais باقا. حكيمي حتى هو مسكين بكا وكان متاثر بعد ما سالا الماتش ودزنا ال finale. السلام عليكم مغاربة. On est très heureux, très fiers pour tout le travail qu'on a fait. Merci à tous pour votre soutien. On a besoin de vous aussi le dimanche. On va tout donner pour faire encore une fois l'histoire ensemble et aller dimanche pour lever cette coupe إن شاء الله. ولكن عرفتي اخوتي من مورا الماتش ما كاينش انا اللي سال معايا قد التصريحات اللي خرج بها الزلزولي. كوليبالي suspendu زرزوش. كيفاش؟ كوليبالي suspendu pas jouer. كتبش ليه اخويا، شنو ندير ليه؟ الله يحفظك سي خالد، شكرا. لا ما تيهضروا ليه على لعبة السنغال ما غاديش يلعب الماتش الجاي ومالو هو شغلو. لا السؤال الاخير، السؤال الاخير كان فيها هجمات كثيرة من الناحية والاعتماد على الناحية. خويا ديك العربية ما كنفهمهاش والله، اسمح لي، صعيبة دي، صعيبة صعيبة هادي. سيد. السيد مسكين استنزف كاع الطاقة ديالو في الماتش، ما بقاش عنده الجهد يدير شي مجهود، مازال مع الصحافة ولا يفهم المصرية ولا. 22 ans sans finale, ça rajoute une pression ou pas؟ اش بان لك انتيا؟ واقيلا. ايوا انت جاوبتي بوحدك. خوتي وحق الله ما قداني فرحه، وصلنا لل finale من بعد اكثر من 20 عام، عرفتي شحال ديال الوقت. هذيك اخي الاسد. السي ابراهيم، السي ابراهيم، السي ابراهيم. وصاحبنا تيشبه لابراهيم دياز، ولكن المغاربة ديالنا خوتي راه عالم، وعطاوه السمية بعدا ابراهيم دواز. وناري راه ما يمكنش. المهم اخوتي مبروك علينا والعقوبة الماتش ال finale مع السنغال. وكاع الناس اللي كانوا كيتسناونا في الدورة باش نخسروا ويشوفونا طايحين، هاكو هاكو عظيم قددوا بها. هربنا من مطار المغرب شوية حاجات. الله الله، تم التهريب بنجاح.